قريب جدا هيتم افتتاح أطول ممشى سياحي في اسكندرية. ممشى القلعة، ممشى قلعة قايتباي. الممشى بطول 550 متر جوه البحر. هنتمشوا جوه البحر يا جماعة. بصراحة بقالنا فترة منتظرين الافتتاح، إن شاء الله قريبا هيتم افتتاح الممشى، ممشى أهل اسكندرية. أنا برشح الاسم ده للممشى، بصراحة أحلى اسم. ما تنسوش لو عجبكم الفيديو لايك وشير عشان يوصل لكم كل جديد.